Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh la rasula wa la nabiyya ba'dah. Alhamdulillahilladzi wahaba lana ni'aman katsira walhamdulillahi ala ni'matil iman wa ni'matis shihhah wa ni'mati al-fursah fil ibadati fi ayyami Ramadan alladzi huwa syahrun karimun wa 'azimun. Fa ahlan wa sahlan bikum في هذه الفرصة النفيسة إن شاء الله تعالى سوف نتعلم كيفية الوضوء الذي هو من الطهارة. فللوضوء فضائل كما ذكر في الأحاديث كثيرة. كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا صلاة لمن لم يتوضأ، لا صلاة لمن لم يتوضأ. وفي حديث آخر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الطهور شطر الإيمان. وأيضا هناك حديث آخر ما يتعلق بفضل الوضوء، حديث عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من توضأ فأحسن الوضوء خرجت خطاياه من جسده. من توضأ، ولكن أشرت فأحسن الوضوء، بمعنى توضأ وأحسن وضوءه، ولا يتوضأ فوضويا كما شهدنا كثيرا من الأطفال. من يتوضأ هناك من الأطفال أو أحيانا من الكبار من يتوضأ ولا يهتم بسنن وواجبات وفروض الوضوء. فهنا في الحديث ذكر من توضأ فأحسن الوضوء خرجت من جسده من أعضاء وضوئه مع قطرة هذه المياه خطاياه. فلذلك هناك من يقول على أنه لا ينبغي لنا أن نمسح أثر الوضوء هذه، لا تمسحوا بالمنشفة، بل كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يمسح أو لا يستخدم منشفة بعد الغسل، رجاء لإزالة الذنوب مع جريان هذه المياه، لأنها عبادة حتى تخرج من تحت أظفاره. هذه من فضائل الوضوء. وذكر أيضا في حديث آخر: إن أمتي، قال النبي صلى الله عليه وسلم، أو حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء، بمعنى وجوه أمة النبي صلى الله عليه وسلم منير، أو أعضاء وضوء أمة النبي صلى الله عليه وسلم منيرة. لماذا؟ من آثار الوضوء. بل بمعنى هنا أن النبي صلى الله عليه وسلم يميز بين أمته وبقية الأمم بأثار الوضوء، بمعنى من علامة أمته أو أمة النبي صلى الله عليه وسلم هو أثر الوضوء في جسده، في وجهه وفي يديه ورجليه. وهذه كلها ما يتعلق بفضائل الوضوء. فهنا ندعوكم إلى الإحسان في الوضوء، أو إكمال وإتمام في الوضوء، وإسباغ في الوضوء.
wa isbagh fil wudu. Kama dzukira fil hadits, man tawadda aw asbagha al wudu wa dzakara madza? Adzikr Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Qabla dzalik asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Tsumma yusalli salatul wudu ghufira lahu. Ghufira lahu aw kama qala. Hadits katsira يتعلق بفضائل الوضوء. نعم. طيب ففي هذه الفرصة نعم اختصارا نحن سوف نتدرب على صفة الوضوء، على صفة الوضوء، وبالتالي فكتبنا هنا على السبورة فقط أين شروط الوضوء، شروط الوضوء شروط الوضوء وفروضه، وكذلك كتبنا سننه. بس كذلك نعم شروط يعني للوضوء شروط وللوضوء فروض وللوضوء سنن. نعم. أما الشروط فهي التي لا بد أن تتوفر قبل العبادة أو قبل أداء العبادة. شروط الصلاة لا بد أن تتوفر قبل أداء الصلاة. كذلك شروط الوضوء لا بد أن تتوفر قبل أداء الوضوء. فما هي شروط الوضوء؟ الشرط الأول الإسلام والعقل والتمييز. مسلمون إن شاء الله. هل منكم كافر؟ لا يوجد إن شاء الله. كلكم مؤمنون ومسلمون. والعقل عاقل ليس مجنون. عاقل إن شاء الله. في المجنون ما في. كلكم عاقل بل ذكي إن شاء الله. كلكم أذكياء. إذن الإسلام والعاقل، لأن للعاقل رفع القلم عن ثلاث، بس كذلك عن عقل حتى يفيق، عفوا عن المجنون حتى يفيق. نعم. إذن الإسلام والعقل والتمييز. التمييز ما معنى تمييز؟ ميز، من كلمة ميز يميز، يستطيع أن يميز بين هذا وهذا قبل البلوغ، بعد التمييز بلوغ. نعم. مثل هذا الابن هذا تمييز. أما أنتم بلوغ. أنت تمييز أو بلوغ؟ بالغ. أنت بالغ أو مميز؟ مميز. لم تكن بالغا. إذن مميز. نعم. أما أنت بالغ طبعا. في هذا الأمر لا يمكن أن يكون مميزا فقط. نعم. إذن بالغ. إذن هذه الشروط الأولى الإسلام العقل والتمييز. الشرط الثاني النية. نعم. فهذه التي تفرق بين العادة والعبادة. هذه التي تفرق بين غسل الوجه والعبادة والوضوء. أنتم تغسلون وجوهكم في الحمام مثلا، أو أيديكم أو رجليكم أرجلكم. نعم. لكن ليس بنية الوضوء. هل تحصل الوضوء؟ لا تحصل، لا تصلح للعبادة. إذن هذا فقط غسل الوجه، غسل اليدين، وغسل الرجلين فقط. نعم. وليس فيه أجر العبادة. نعم. فكيف تكون عبادة؟ تنوي نية الوضوء. كيف النية؟ النية محلها القلب. تعزمون في قلوبكم أنكم فعلتم هذه العبادة لله تعالى لرفع الحدث، ثم تعملون بالعبادة. نعم. إذن النية. الثالث الماء الطهور. نعم. الماء الطهور. ما معنى الطهور؟ طاهر في ذاته ومطهر لغيره. نعم. هل يجوز الوضوء بقهوة؟ لا يجوز. تأتي مثلا يا عبد الحافظ، أنت تأتي إلى الحمام مع شاي مثلا، تحمل teh pucuk مثلا، ثم تتوضأ بتeh pucuk. هل صحت وضوءه؟ نعم. لا تصح. لا يصح بل عفوا لا يصح وضوءه. نعم. إذن بماء الطهور.
Nah. ثم أشرت كم واحد اثنين ثلاثة أربعة الرابع إزالة ما يمنع وصول الماء إلى البشرة إزالة ما يمنع إزالة مادة الموجود في أعضاء الوضوء خاصة ما المثال كالتلاء مثلا تلعبون بالتلاء ثم أصاب التلاء اليد يلتصق التلاء في أيديكم مثلا هذا لازم إزالته ولو كان ليس نجسا ولكن لازم إزالته لماذا؟ لأنه يمنع من وصول الماء إلى البشرة معنى بشرة هذه منبت الشعر هذه بشرة منبت الشعر هذه اسمها ماذا؟ بشرة نعم إذن لابد أن يصل جميع الماء إلى البشرة إذن إن كان فيه المادة أي مادة كان نعم وجدت في أعضاء الوضوء لابد من إزالتها إلا للضرورة مثلا آلات الطبي مثلا وغير ذلك من المواد نعم التي لابد من استخدامها مثلا فهذه الضرورة من عمل بعملية الجراحية أو هناك الجرح نعم وغير ذلك من المواد فهذه للضرورة معذور أما غير الضرورة نعم ليس في عذر نعم فلا بد من إزالتها نعم مع التلاء تلون وجهك مثلا بتلاء أحمر وأبيض maka لابد أن تزيل هذا التلاء نعم طيب هذه الشروط كل هذه الشروط لابد أن تتوفر قبل الوضوء إن كان في شروط لا تتوفر لا يصح وضوءه نعم ثم الثاني بعد أن وفرنا الشروط نأتي إلى الفروض فالفروض هذه يعتبر أركان وهذه الفروض واردة في قوله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين نعم. إلى آخر الآية نعم ولكن هناك روايات كثيرة تتصف صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم فالصحابة رضي الله عنهم أجمعين هم يتنافسون في مشاهدة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم يتسابقون ويتنافسون في ذلك ويهتمون به كثيرا فلذلك الدليل ما يتعلق عن صفة الوضوء واردة كثيرة في سنة النبي صلى الله عليه وسلم هناك سنة قولية وهناك سنة فعلية نعم وأكثرها سنة فعلية بمعنى ما فعله النبي صلى الله عليه وسلم ثم شاهده الصحابة رضي الله عنهم أجمعين نعم إذن من فروض الوضوء غسل الوجه بكامله كما ذكر في الآية غسل الوجه كيف غسل الوجه بكامله نغسل الوجه كاملا أين الوجه أين وجهك يا أخي هنا وجهك أو هنا وجهك هنا وجهك ما معنى وجه ما يتوجه والوجه هنا لما تتجه إلى اليمين تتجه هكذا هذا يسمى اتجاه لا يعتبر اتجاه كيف هكذا أنت تتجه بوجهك لذلك يسمى بوجه من اتجه يتجه فهذا الوجه يتجه إلى جهات كثيرة إذن غسل الوجه بكاملها فأين حدها أو أين حد الوجه أين حده عرضا من ما بين أصول أذنين هنا أصول أذنين وهنا هذا
hadduhu ardan hakadha ardan wa hadduhu tulan min manabiti asy-sy'r ila muntaha dzaqan kullu hadhihi haddul wajh kullu hadhihi haddu al-wajh. Aidu matan tsaniyatan. Hadduhu 'ardan ma baina usuli al-udhunain. Mana usul huna manbatul udhunain huna. Usul udhunain. Idzan al-udhunain laysa min al-wajh wa innama min ar-ra's. Min a'dha'i ar-ra's. Naam, idzan thumma hadduhu tulan min manabit asy-sy'r, manabit min jama' min manabit asy-sy'r ila muntaha dzaqan. Fahimtum dzaqan? Hadza dzaqan, ha? Idzan hadza labudda an yasila al-ma' ila jami'i hadhihi al-a'dha' aw ila jami'i hadzal wajh. Lidzalika yuqal ghaslul wajhi bikamilih. Ghaslul wajhi bikamilih. Ats-tsani ghaslul yadaini ilal mirfaqain. Ghaslul yadaini ila mirfaqain. As'alukum aina aydiyakum? Aina haddul yad? Aina haddul yad? هل هذه يسمى يد؟ لا، بل هذا الكف. هذا الكف. أين اليد؟ من هنا إلى هنا، كل هذه يد. أليس كذلك؟ نعم. ولكن المطلوب هنا غسل اليدين إلى المرفق. هذا هو المرفق. نعم. طبعا هناك خلاف، هل مع المرفق أو إلى ما قبل المرفق؟ ولكننا نأخذ مع المرفق. إذا نغسل. ذكر في الرواية أن النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ حتى وصل الماء إلى عضلته هنا. إذا بالغ في غسل اليد. Nah, idzan bima'na annahu yaghsilu ma'al mirfaq, ma'al mirfaq. Nah, idzan min huna kulluha ila al mirfaq. La budda an yasila al ma'u ila jami'i hadzal hadhil 'udhu aw ila hadhil 'adha. La budda an yasilahu al ma' hunak. In kana fihi makan aw mawdi'un la yasilu fil ma' la yasihhu wudu'uhu. Fala budda an nantabih. La budda an yasila al ma'. Lidzalika sawfa natabbi kaifa naghsilul yadain. Wa hadha yadain yumna wa yusra. Lakum yadain? Alhamdulillah. Alhamdulillah ala ni'mati as-sihah. Hunaka man ladaihi yad wahid. Laysa kadzalika? Hunaka man indahu yad. Nah, falhamdulillah antum kamil insyaallah. Idzan ghaslul yadaini ilal mirfaqain. Ats-tsalits mashur ra'si kullahu ma'al udhunain. Mashu. Tabihu. Mashu ba'dal ghusl. Nah, madza qala fil ayah? Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Hada wa aghsilu bimana waghsilu aydiyakum ilal marafiqi imsahu bi ru'usikum. Mashu ar-ras wa laysa ghuslu ar-ras. Fala tadhunnun an indal wudu an tudkhilu ru'usakum aw an tad'uhu tahta al-hanafiyah hakadha. Hada wudu la. Hada wudu, hada ghuslu ar-ras. Ghuslu ar-ras مثلا في نهار رمضان احيانا حر شديد عند الوضوء هذه فرصه ناتي الى الحمام استاذ اريد ان اتوضا ثم تاتي الحمام وهكذا هذا ليس الوضوء مسح الراس كيف مسحه الراس سوف نطبق ان شاء الله تعالى مسحه من مقدم كما مثله بعض الصحابه لما مثل وضوء النبي صلى الله عليه وسلم ماذا فعل هو مسح من مقدم الرأس إلى قفه هذه قفة للوراء ثم أرجعه إلى المقدم مرة ثانية وهذه مرة واحدة بعد ذلك مباشرة استمر بمسح الأذنين لأن الأذنين من الرأس إذن لا نقطع المسح مباشرة من مقدم الرأس إلى قفاه ثم نرجع اليدين إلى مقدم الرأس بعد ذلك مباشرة إلى الأذنين هكذا إلى الأذنين هذا المسح هذا
المسح وليس أخذ الماء ثم نغسل هكذا، لا، هذا الغسل، هذا الفرق بين المسح والغسل. ثم نأتي إلى الرابع غسل الرجلين وليس رجلين. فرق، ما الفرق بين غسل الرجلين وغسل الرجلين يا فهري؟ ما الفرق بين غسل الرجلين وغسل الرجلين؟ غسل الرجلين أنت عند الوضوء تأتي برجلين ثم تغسلها atau siluhuma. Amma ghusl rijlain bikasri ra hadha rijl ila al-ka'bain. Aina al-ka'b? Ila al-ka'b. Ila huna. Hadha laysa al-ka'b. Al-ka'b huna. Al-ka'b huna ila al-ka'bain. Idzan fantabihu la budda an yasila jami' al-ma' ila hadha al-'udhu kullah. فلا بد فهناك سنن الدلك. الدلك لماذا؟ لأن يصل الماء إلى جميع الأعضاء حتى نفعل هكذا، نخلي تخليل، يسمى به تخليل والتدليك. فهمتم؟ هذا يسمى به تخليل. نعم، إذن غسل الرجلين إلى الكعبين. ثم الفضل الخامس كل هذه افعلوها مرتبا فلا تفعلوها فرضا. تأتي الحمام تغسل هكذا وهكذا ثم الرأس ثم رجلين ثم وضوء، توضأت الحمد لله توضأ، لا. إذن اذهب يا عبد الله إلى الحمام، حسنا يا أستاذ ستوضأ، ثم إلى الحمام هذا وهكذا كذا، توضأت أستاذ، هذا ليس الوضوء. إذن كل هذه تفعلونها، هذه الفروض مرتبا. فلا تبدأ من الرجل، ابدأ من غسل اليدين، مسح الرأس، غسل الرجلين، كل هذه مرتبا. ثم أيضا لابد أن السادس الفرض السادس هو الموالاة، هي الموالاة. معنى موالاة؟ مرتبا تعرفون ترتيب، كذلك مرتب بعد الأول الثاني الثالث الرابع. أما موالاة، معنى موالاة؟ أن تفعلونها كل هذه الفروض مباشرة دون انتظار، دون الانتظار، دون الوقوف ودون الانتظار ودون الفصل. مثلا فهرية الحمام يتوضأ، يغسل وجهه ثم يغسل يديه ثم يذهب إلى المطبخ يصنع القهوة ويصنع مكرونات ثم يأتي الحمام ثانية يستعمل بمسح الرأس وغسل الرجلين. هذه ليست موالاة، هذه ليست موالاة. فما حده؟ ما حد الموالاة؟ فما حدها عفوا؟ حد الموالاة أن لا يجف أعضاء المغسولة قبل هذا الوضوء. مثلا تغسل الرأس، لا عفوا، تغسل الرأس، تمسح الرأس أو تغسل الوجه، تغسل الوجه. بعد غسل الوجه فإذا بالماء توقف. الحنفية ليس في الماء، الماء الماكينة انطفأت، فتبحثون عن الماء، ليس كذلك؟ تخرجون من الحمام تبحثون عن الماء، فوجدتم الماء بعد دقيقة مثلا أو بعد دقيقتين، تجدون الماء مثلا، فحينئذ انظروا أين العضو الأخير، مثلا الوجه، هل وجهنا هذا جف أو ليس بجف؟ إن كان جفا إذن بطل الوضوء، لابد أن نعيد من البداية، لابد من البداية. إذن حد الموالاة قبل أن يجف العضو المغسول قبلها. نعم، تقدم يا أخي. نعم، إذن هذا حد الموالاة. فهذه الفروض الستة لابد أيضا أن تتوفر: غسل الوجه بكامله، غسل اليدين إلى المرفقين، مسح الرأس كله مع الأذنين، غسل الرجلين إلى الكعبين، الترتيب والموالاة. نعم، ثم نأتي إلى سننه، سنن الوضوء، سنن الوضوء. نعم، السنة الأولى التسمية في أوله، لكن هناك من أدخل التسمية إلى الفروض، هناك من أهل العلم من أدخل التسمية إلى الفروض،
kama dzukira fi riwayah kama dzukira fi riwayah qala Nabi sallam la wudu'a liman lam liman lam yaqul bismillah. Naam. Hadza kama dzukira fi riwayah atau kama qala. Naam, idzan at-tasmiyah ba'd ahli al-ilm adkhalaha fi al-furud. La budda min at-tasmiyah bismillahirrahmanirrahim. Hadza qabla ghasli aina kaffain. Naam. Thumma as-sunnatu ats-tsaniyah as-siwak. Kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam laula an asyqa ala ummati madza? Kama laula an asyqa ala ummati la amartuhum bis-siwak qabla al-wudu'. Qabla au inda al-wudu' as-siwak ghaslu al-asnan siwak. Ta'rifun as-siwak? Naam. Lidzalika adkhalu hadha as-siwak fi sunnah. Ats-tsalits ghaslul kaffaini thalathan fi awwal al-wudu'. Naam. Idzan في أول الوضوء قبل أن نفعل هذه الفروض علينا أن نغسل الكفين. أين الكفين؟ هذا الكفين. نغسل الكفين. نعم. ثم بعد ذلك كم؟ ثلاثا. ولكن أقلها مرة واحدة. ثلاثا هذه السنة. هذه السنة. ثم الرابع المبالغة في المضمضة والاستنشاق لغير الصائم. ما معنى المبالغة؟ انتبهوا إلى المبالغة. المبالغة هذا أن تفعلوها أكثر من مرة. في الاستنشاق. ما الاستنشاق؟ الاستنشاق إدخال الماء إلى الفم مع تحريكها. هذا الاستنشاق. أما أين؟ المضمضة. معنى المضمضة إدخال الماء إلى الفم مع تحريكها. هذا مضمضة. أما الاستنشاق إدخال الماء إلى الأنف وإخراجه يسمى باستنثار. فإدخاله يسمى باستنشاق وإخراجه يسمى باستنثار. طبعا بعد الاستنشاق لابد أن نستنثر. هل فيه من يستنشق ولا يستنثر؟ يشرب الماء مباشرة؟ لا تفعل هذا خاصة في رمضان. استنشاق مضمضة أهلا تأخذ الماء كوباية مضمضة أستاذ هذا لا يجوز. هذا يبطل الصوم. انتبهوا. إذن لغير الصائم فالصائم لا يبالغ المضمضة والاستنشاق والاستنثار ولكن يفعلها ربما مرة واحدة أو لا يكثر في إدخال الماء لئلا يدخل الماء إلى المائدة. لأن يدخل الماء إلى المائدة يبطل الصيام الصوم. نعم. إذن لا تبالغ عند الصيام. عبد الحافظ لا تبالغ لا عند الوضوء. انتبه. مضمضة نعم من السنة ولكن لا تمضمض بمغرفة واحدة. بعد المضمضة لا يخرج شيء من فمه. هذا ليس مضمضة. هذا الشرب. فانتبه. إذن المبالغة في المضمضة والاستنشاق لغير الصائم. الخامس الدلك. ما الدلك؟ تدليك هذا. لكن ليس كما دلكه عبد الرحمن يدلك هكذا. ساعدني هذا الدلك من السنة. دلكني. ليس هكذا. تدليك بمعنى هذا تدليك يسير. هذا التدليك ما هدفه؟ أن يصل الماء إلى جميع الأعضاء حتى إلى الأظافر هذه. فانتبهوا لابد أن يدخل الماء إلى داخل تحت هذه الأظافر. لابد أن يصيب الماء عند الوضوء. لذلك تسهيلا لنا سني لنا تقليم الأظافر حتى لا يتبقى من الوسخ والقذرات والنجس وغير ذلك. وأيضا حتى يصل الماء عند الوضوء أو عند الغسل إلى جميع هذه الأصابع. فهمتم؟ نعم. إذن الدلك والتخليل. معنى تخليل هكذا. تخليل من له لحية مكثفة، لحية الكثيفة ليس كشيفة، هذه كثيفة،
Al-kathifatu bil ma. Mana kathifah? Kathifah hakada. Kathifah di? Nam, kathifah. Al-kathifatu. Afwan ana akhtatu lam waqti fi nuqtatain nam. Idzan al-kathifatu bil ma. Khasatan sahibul lihyah al-kathifah. Kathifah hada kathir, ha? Lihyah ahyanan hunaka man ladayhi lihyah kathifah. Zubair, ha? Ishtari maddatan hatta yakhruj laka al-lihyah, takhruj laka lihyah kathifah. فعندما لديك لحية كثيفة فعليك أن تخلل هكذا خلل حتى يصل الماء إلى جميع اللحية. فهمتم؟ اللحى. نعم. نعم. الخامس السنة السادسة تقديم اليمنى على اليسرى وهذا ليدين ورجلين. تقديم اليمنى على اليسرى هذا للرجلين أو لليدين ورجلين طبعا. نعم. إذن كيف ذلك؟ نغسل اليدين نبدأ من اليمنى، نغسل الرجلين كذلك نبدأ من اليمنى. أما الوجه هل هناك وجهين؟ لا يمكن. نعم. هناك رأسين؟ ما في. نعم. إذن هذا فقط لليدين ورجلين. السابع تثليث الغسل. تثليث الغسل. ما معنى تثليث؟ أن تغسلونها يدين ورجلين والوجه كل هذه 3 مرات تثليث. هذا تثليث. إذا أن نغسل هذه الأعضاء 3 مرات. 3 مرات. الفرض مرة واحدة. فالثانية والثالثة هذه سنة. الثانية والثالثة هذه سنة. نعم. ثم الأخير الذكر. حفظتم ما شاء الله. ما ذكر بعد الوضوء؟ اقرأوا 1 2 3. استمروا. اللهم اجعلني أعيدوا 1 2 3. أين الصوت؟ صائم ها؟ 1 2 3. اللهم اجعلني. ها هو الذكر. ها هو الذكر. نعم. إذن هذه هي شروط وفروض وسنن الوضوء. فما بقي إلا التطبيق. قبل التطبيق هل في سؤال؟ هل في شيء من المبحث لم تفهمونه؟ ليس دعاء. النية محلها أن تنوي تعزم في نفسك أتوضأ لرفع الحدث لله تعالى فقط. أتوضأ لرفع الحدث أو حدث الأصغر لله تعالى. هذا تعزيم في القرآن. ولا يلزم التلفظ. لا يلزم التلفظ ولا تتوسسوا. كيف ذلك؟ ذكرت قصة أبي كان من صديقه يتوضأ ويتوسوس. يأتي إلى هناك بركة. نعم. قبل أن هذا كلما يتوضأ يقول نويت. بعد ذلك يأخذ الماء وذلك يعيد نويت حتى 3 مرات. ماذا؟ ليس عجبه وإنما فجأه أبي. نويت الوضوء لله تعالى رفعة الله تعالى ثم توضأ. نعم. وسوس لا تفعلوا هذا. هذا يؤدي إلى الوسوسة. فقط أن تعزموا في قلوبكم الوضوء لرفع الحدث لله تعالى بس يكفي. لأن النية لم يورد نصا. كذلك لم يورد فقط النية. كيف ذلك؟ حتى ننوي بلغتنا بلغة الجوية مثلا أو إندونيسية هذا لا بأس به. هل يبطل الوضوء؟ طبعا لا تبطل.
النية باللغة جاوية مثلا تقضي الوضوء لا. نعم. لكن طبعا الأفضل أن تنوي في قلوبكم باللغة العربية. أتوضأ لرفع الحدث الأصغر لله تعالى ثم نتوضأ. كذلك في الصلاة، كذلك في جميع العبادات إلا العمرة أو الحج، إلا الحج. نعم. في سؤال آخر؟ ما في؟ بين أما السنة إن فعلتها لك الأجر، أما المباح إن فعلته ليس لك الأجر، وتتركه وليس لك شيء، وليس عليك شيء، هذا مباح، هذا شيء مباح. أما السنة لو فعلتها لك الأجر، فإن تتركها فليس عليك شيء، لا بأس به. أما المباح أن تفعل وأن تترك ليس لك وليس عليك شيء، لا بأس به. أما المكروه إن فعلته أو إن فعلتها لك ليس لك الإثم، لا نعم ليس لك الإثم، ليس كما الحرام. أما الحرام إن فعلته خلاص لك الإثم. ولكن أن تتركها أفضل من فعلها، هذا المكروه. نعم. في آخر؟ ما في. هيا لنطبق. ماذا؟ في سؤال يا رفعت يدك؟ لا. طيب، فما بقي إلى تطبيق الوضوء كما ذكرنا. من يساعدني؟ في الآداب ذكر في الآداب ليس كذلك؟ في الآداب أو في الطهارة؟ في الطهارة عدم الإسراف، لا تسرفوا في استخدام الماء، لا تسرفوا في استخدام الماء. ذكر في الرواية أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتوضأ بمد ويغتسل بمدين. يتوضأ بمد. كيف المد؟ هكذا المد، الماء مد واحد، هذا مد.